Alors, salam alaikum. Donc, نكملوا les cours اللي بقاو لينا بالنسبة لا بارتي ديال الميكانيك ونبداو لو بوا اي لا ماس. هاد الدرس هذا حتى هو مهم بزاف. واش غنقول لكم، هاد الدرس كيحاول غير كيجمع لينا تقريبا الدروس بجوج، سواء ليكيليبر ديال واحد الكورب سومي دو فورس اي سواء لي زانتراكسيون ميكانيك. وصراحه خصهم هاد الدرس هذا كان عليهم يبداو به هو الاول، عاد يديروا ليكيليبر ديال دو فورس، واني ماشي مشكل. دونك لو بوا اي لا ماس. اول حاجه نقراو هاد الاهداف اللي خصنا نفهمو في هاد الدرس هذا. عندنا اولا يعني première que signifie la masse et le poids d'un corps et quelles sont ses caractéristiques. يعني le poids, y a-t-il une relation entre le poids et la masse d'un objet? Le poids et la masse d'un corps sont-ils les mêmes sur la terre et sur la lune? داكشي اللي غيقراو هاد لي زاكتيفيتي هادو ما غاديش يفهموا، دونك حنايا غنحاولوا نفهموا كل حاجه بوحدها وغا بشويه لينا. Introduction. Dans la vie quotidienne, surtout au cours de l'emballage des produits synthétiques, le poids et la masse sont souvent confondus. يعني في الحياه ديالنا اليوميه اكثريه ديال الناس كياخذوا كم لا ماس و لو بوا عندهم تقريبا لو ميم. يعني اكثريه كتقول ليه شنو هو لو بوا، كيقول لك يعني كتسولي شنو هو لو بوا ديالك كيقول لك 50 كيلو، وهو ما عارفش شنو هو لا ديفينيسيون اكزاكت ديال لو بوا. داكشي علاش كيقول لك في لومبالاج يعني دي برودوي سانتيتيك كتلقاهم كيكتبوا يعني لو بوا وكيعطيو شي غروندور اللي ماشي هو صحيح. Alors, comment on peut différencier entre ces deux grandeurs physiques? غنبداو اول حاجه بلا ماس. La masse, c'est une grandeur constante de symbole m et d'unité internationale de kilogramme, de symbole kilogramme, et se mesurer avec une balance. يعني la masse هي الكتله. الكتله كنرمز ليها باش بام، يعني جايه من لا ماس. يعني مادام سميتها لا ماس يعني كناخذ لو بروميير لتر ديال السميه ديالها وكنرمز ليها به، دونك سي ام. l'unité internationale ديالها هو الكيلوغرام. كاين اللي كيمشي غلط كيقول لك بان اليونيتي ديالها هو الغرام، دونك l'unité internationale ديالها سي لو كيلوغرام، وكنعبرها بان بالونس اللي هو الميزان. ان بالونس اللي هو الميزان. سي بون. دونك هادشي خصنا نفرقوا ما بين لا ماس اي لو بوا. دونك دابا بدينا بلو بوا. قلنا لا ماس هي واحد لا غروندور كونستون اللي كنرمز ليها بام. l'unité internationale ديالها سي لو كيلوغرام et l'instrument de mesure c'est le balance. D'abord نشوفوا le poids. Le poids نقراو la définition ونحاولوا نفهموا. La terre ou tout autre corps céleste exerce une action mécanique attractive sur tout objet placé à sa proximité. Cette action mécanique est modélisée par une force que l'on appelle le poids de l'objet. يعني le poids اللي هو الوزن ديال واحد الجسم c'est une force، يعني واحد لا فورس اللي كتابليكيها لينا الارض، اللي كنا كنقولوا بشحال هادي الجاذبيه. يعني لو بوا سي اون فورس exercée par la terre sur les corps. صافي. دونك هذا هو الديفينيسيون اكزاكت ديال لو بوا. كنلاحظ هنايا بان عندي هنايا واحد القبصه ديال اتاي كتبين فيها الوزن الصافي كيساوي 500 غرام، وهو سي فو. ما خصهمش يكتبوا الوزن الصافي، خصهم يكتبوا الكتله الصافيه، سيتادير لا ماس. et aussi pour la farine. Donc c'est faux. Donc هنايا دابا كنبقاو يعني la définition exacte ديال le poids. Le poids est la force exercée par la terre sur un corps. هي la force attraction est appelée le poids de corps de symbole P. يعني le poids اللي هو الوزن ديال الجسم، اللي هو القوة اللي كتطبقها الأرض على الجسم، على شي جسم كيف ما بغا يكون، كنرمز ليها باش P وكندير فيكتور. صافي. وهو c'est une distance، c'est une force à distance répartie. وديجا قرينا بان شكون هما لي فورس ريبارتي وشكون هما لي فورس لوكاليزي. دونك شاك فورس عندها دي كاركتيرستيك. يعني مادام ديجا قرينا كوم فيكتور، يعني اي فورس راه سي ان فيكتور، يعني شاك فيكتور عندها دي كاركتيرستيك ديالها. دونك لي كاركتيرستيك ديال لو بوا c'est le point d'application, le sens, la ligne d'action et l'intensité.
دونك اول حاجه غنبداو بلو بوين دابليكاسيون يعني البوان دابليكاسيون لو بوين دابليكاسيون ديال يعني لا فورس كي ابليكي باغ لا تير اللي كنرمز ليها بلو بوين يعني اللي كنقول ليها لو بوين توجور كتابليكي فاش فواحد لو سونتر دو غرافيتي ديال شاك اي كورب كيف ما بغا يكون يعني اي كورب هنا فاش كتطبق القوه ديالها الارض صافي في لو سونتر دو غرافيتي يعني باش لقينا هاد لو سونتر دو غرافيتي فان كورب شنو كندير كنحاول ندير لو دياغونال بحال دابا عندي هنا اون سيركل دونك سي لو سونتر عندي هنا ان كاري دونك درت له واحد لي دياغونال ولقيتها عندي هنا واحد لو كوب دونك درت لي دياغونال ديال جوج ولقيت لو سونتر دو غرافيتي ديالي فوا اوسي عاوتاني بوغ واحد الكاري دونك اللي كيتسمى لو سونتر دو غرافيتي وكنرمز ليه باش بجي suspend le plaque de carton par un fil fixé au point A. Le centre de gravité se trouve sur cette droite d'action. Prolonge la direction du fil sur une plaque et suspendez la plaque pour deux autres points. هنا كيحاولوا يشرحوا لنا كيفاش زعما الا كان عندي واحد لو كورب اللي هو ما عندوش واحد لا فورم كيلكونك. دابا ندوزو لو سونس يعني لو سونس ديال لو بوين. شنو كنلاحظ درنا واحد ليكسبيريونس هنايا شدينا واحد لابي وربطناها بواحد لو فيل من بعد شدينا داك لو فيل شعلنا فيه العافيه يعني درنا فيه العافيه بدا كيتحرق داك لو فيل كيتحرق حتى شنو طرا لو بوا يعني طرا لهاد لابي هادي راها طاحت اش كيعني هادشي كيعني بان يعني هاد لابوله دي ماشي طلعات اولا مشات اليمين اولا مشات اليسار يعني هبطات لتحت يعني هبطات فيرتيكال سور لابا صافي يعني شنو كنلاحظ لابي tombe vers le bas vers le centre de la terre sens du poids de corps vers le centre de la terre يعني كيقول لي هنايا بان لو سونس ديال لو بوا يعني لو سونس ديال لو بوا فين كيكون يعني vers le bas يعني ديما كيمشي لو با وفين كيتجه في لو سونتر ديال لا تير يعني في المركز ديال الارض صافي دونك الا كان عندي واحد الجسم هنايا واحد واقف وطلق لابول ديالو شنو غتلاحظ بان لابول تهبط لاش تهبط لو سونتر يعني كانت عندي هنايا تهبط لو سونتر توجور تهبط لو سونتر صافي دابا حنايا الارض حنايا ما عرفناش يعني فاش كتشوف دابا نتوما هذا الجسم هذا غتقول كيفاش بان السيد مريح هنايا وكيلوح لابول وكتمشي فيغ لو سونتر صافي حنايا راه حنا كيفاش غنرمزوا ليها كتمشي فيغ لو سونتر يعني غنقولوا بانها فيغ لو با صافي توجور لو سونس دو بوا فيغ لو با vers le bas. Ou là qu'on dit de G, centre de gravité vers le bas. Ça fait. D'abord, on doit la droite d'action. On chute une boule suivant sa trajectoire. Et il fait que quand on la boule, quand je vois la trajectoire d'elle, ou le massar d'elle, la droite d'action est passée par le centre de gravité G et vertical. La droite d'action d'elle, le poids, toujours vertical, passe par G. Ça fait. يعني الا كانت عندي واحد لو فيل شاد هنايا واحد السيبور وعندي هنايا الجي ديما كتكون عندي هذه هي لو بوا ديالي توجور فيرتيكال يعني لا لين داكسيون هو المستقيم العمود ديال مار من الجي صافي l'intensité اللي هي الشده on suspend un corps en équilibre dans le fil d'un dynamomètre le corps est soumis à deux forces le poids et la force exercée par le fil احنا غنشوفوا ليكسبيريونس باش نفهموها اكثر دونك هنا شنو عندنا واحد لو كورب اس عندي واحد لو كورب هاد لو كورب مشدود واحد لو فيل ديال لو دينامومتر صافي دابا غنسولكم انا هاد لو كورب هذا الا بغيت ندير ليه لو بيلون دي فورس غنلقاه بانه شنو غنلقاه بانه يكزيرسي عليه واحد جوج ديال لي كورب جوج ديال لي فورس صافي جوج ديال لي فورس عندي اف وعندي شنو عندي لو بوا صافي لو بوا هو الجي ديالي هنايا دونك هذا هو لو بوا ديالي صافي دونك غنقراو هنايا شنو عندنا قالك بويسك لو كورب اون ايكيليبر يعني هذا الجسم هذا كيفاش داير في توازن قلنا الا كان في توازن بشحال هادي كيعني بان اف زائد بي كتساوي صفر يعني فيكتور نول ياك الا كانت اف زائد بي متجهه كتساوي فيكتور نول كيعني بان اف كتساوي بي انتونسيتي صافي دونك الا كانت لا فورس اللي عندي الفوق فيها جوج نيوتن لا فورس اللي عندي الفوق جوج نيوتن يعني لا فورس
لا فورس اللي ندير فوق فيها 2 نيوتن يعني حتى بي غتكون فيها حتى هي 2 نيوتن صافي. دونك لي دو فورس اون لا ميم انتنسيتي. حيت كنقول بان فاش كيكون عندي واحد الجسم اون ايكيليبر شنو هما الشروط ديالها بقيتو عاقلين. اول حاجه عندنا عندنا ميم انتنسيتي، عندنا لو سونس يعني اوبوزي ديال الجوج. هنا كتلاحظوا بان اف طالعه و بي هابطه، وشنو عاوتاني لو ميم لين داكسيون. وهنايا راه كنلاحظوا بانه عندهم لو ميم لين داكسيون صافي. يعني مادام اون ايكيليبر راه عندهم لا ميم انتنسيتي سي بون. اون باس دابا غنريزوميو لي كاركتيرستيك ديال لو بوان، وهادو خصهم يتحفظوا الله يرحم والديك. دونك اول حاجه قلنا لو بوان دابليكاسيون. لو بوان دابليكاسيون ديال بي سي جي اللي هو لو سونتر دو غرافيتي ديال لوبجي صافي. لا ديريكسيون كتكون لا فيرتيكال دو ليو كي باس بار جي، يعني توجور فيرتيكال passe par le centre de gravité اللي هو جي. Le sens vers le centre de la terre اولا كنقولوا vers le bas صافي. الا عطاك واحد الانسان جالس فوق لا تير ورسمو لك وقال لك دير عطاني لو سونس، غنرسم ليه داك الانسان غادي فين، يعني غادي لو سونتر ديال لا تير. عطاني واحد الجسم كيلكونك محطوط في واحد لو فيل غنقول ليه فيغ لو با، هادشي في لو سونس صافي. وغندوزو دابا لانتونسيتي. L'intensité toujours mesurée avec un dynamomètre ou calculée ou la كنحسبوها. دونك هنا كيحاول يبين لينا لو سونس ديال لو بوا. دابا هنايا كتجي عندي واحد التفاحه كنلاحظ بان لو بوا الي فيرتيكال فيغ يعني دو فيغ لو با، يعني فيغ لو با. عاوتاني هنايا عندي لا بوم، دونك كنلاحظ بان لو بوا الي فين غادي لو سونتر ديال لا تير صافي. دونك هادو باش تفهمو اكثر. هنا غنشوفو لا ريلاسيون اونتر لانتونسيتي اي لو بوا، يعني l'intensité de poids et la masse. شنو درنا؟ prenons des corps des masses différents puis on mesure leur poids et leur masse. يعني شنو درنا؟ شدينا هنايا دي كورب كيلكونك، لا ماس ديال واحد الاولاني فيه 100 غرام، الثاني 200 غرام، الثالث 300 غرام، 400 غرام، وحاولنا درنا لو بوا ديال كل واحد، ودرنا لو رابور اللي هو بي على ام. من بعد تراسينا واحد لا كورب صافي. من بعد شنو كنلاحظوا هنا؟ واحد لا كورب. هاد لا كورب هادي شنو عندها؟ لوريجين ديالها سي زيرو، يعني باديه من هنايا. هنا خدينا لي ماس لي بوا اللي كانوا عندنا، وهنا خدينا لي ماس حولناهم للكيلوغرام. يعني فاش كان عندي لا ماس ديال 0.1 كيلوغرام شحال كان لو بوا 1 نيوتن، 0.2 2 نيوتن، 0.3 3 نيوتن، 0.4 4 نيوتن صافي. شنو كنلاحظ هنا؟ لو رابور ديال بي لا ام غارد اون فالور كونستون اللي هي ايكال 10. دونك الا شديت انا داك لو بوا وقسمته على لا ماس شنو كنلقى 10. واحد ها انت، واحد مقسوم على 0.1 تعطيني 10. دونك واحد مقسوم على 0.1 تعطيني 10. جوج مقسوم على 0.2 تعطيني 10. يعني كاملين كنلقاهم كيعطيوني 10 صافي. لو بوا دان اوبجي اي بروبورسيونيل ا سا ماس. كنقولوا بان لو بوا ديال واحد الجسم اي بروبورسيونيل ا سا ماس. دونك هنايا لو كورب ريبريزونت لنا لا فارياسيون دو بوا اون فونكسيون دو لا ماس ام. هاد لو كورب تقليد فاكشي كيتحط بزاف الجهه ما كيطلبوش بزاف. في الفروق يقدر يكون كيعطيك تميزوري شي حاجه وكتراسي، دونك ساهل ماشي شي حاجه اللي صعيبه. Le coefficient de proportionnalité entre le poids et la masse est noté G. هذيك G اللي خصكم تركزوا عليها بزاف، حنا غنفهموها في لا ريلاسيون ديال لو بوا مع لا ماس. دونك هذه هي لا ريلاسيون ديال لو بوا افيك لا ماس. يعني شنو عندي؟ لو بوا P est égal à M donc عندنا P est égal à M fois G. Donc en général هاد M هاد P قلنا سي لو بوا، ديما l'unité c'est le newton. La masse en kilogrammes et l'intensité G en newton par kilogramme. هاد G اكثريا نتوما في الثمن كيعطيوها لكم كتساوي 10 نيوتن بار كيلوغرام، وهذه هي l'intensité de pesanteur يعني شدة ديال الثقالة
صافي. هاد لانتونسيتي دو بوزونتور يعني كتفاري على حساب لالتيتود، يعني على حساب لالتيتود وعلى حساب حتى البلاصه. دونك غنشوف ديك غومارك ونفهمو هادشي اكثر. لانتونسيتي دو بوا بي augmente lorsque la masse augmente. يعني فاش كتكون انا نتفهمو اكثر. دابا بي شنو كتساوي؟ كتساوي قلنا ام فوا جي. قلنا جي كتساوي 10 نيوتن ياك. الا كانت ام كتساوي جوج في 10 سي 20، يعني اش كيطرا لبي واخا. الا كانت كتساوي لا ماس 3 في 10 هي 30، يعني شنو كيطرا لو بوا كيزيد الا زادت لا ماس. هادي خصك تفهم صافي. دابا غنشوفو لانتونسيتي دو بوزونتور جي، هذيك الشده ديال الثقاله جي حتى هي فاغي avec le lieu et avec l'altitude au même lieu. يعني شنو كيطرا للجي؟ الجي عقلوا عليها مزيان، ما حدك انت كطلع يعني مع لالتيتود والجي كتنقص صافي، يعني الجي كتصغر. هنايا دي فارياسيون دو لانتونسيتي دو لا بوزونتور سولون لالتيتود. هنا عطينا واحد دي زيكزامبل ديال لي زالتيتود اللي عندي. اول حاجه غنشوفو او نيفو دو لا مير لالتيتود كتكون زيرو، يعني مازال ما طلعناش كاع. لا ماس 60 كيلوغرام اي لو بوا 686 نيوتن. يعني كنلاحظ بان لانتونسيتي دو بوزونتور جي 9.8. غتلاحظوا بان ديك الجي لانتونسيتي دو بوزونتور كتنقص الا بقينا كنطلعو في لالتيتود. دونك في 10 لقيناها 3.76، في 35800 لقيناها 0.22، في 190000 لقيناها 0.011. يعني شنو كيطرا للجي؟ كتنقص مع الارتفاع. غومارك لا ماس نو فاري با سي اون شونج لي ليو. هنا كيقول لك بان الكتله ما كتبدلش واخا تمشي فين ما مشيتي، واخا تمشي للمريخ للعطارد للمشتري ديما كتبقى لا ماس ديالك هي صافي. شكون اللي كيتغير؟ لو بوا. عقلوا عليها مزيان. لا فالور دو بوا ديبون دو ليو. هنا كيقول لك بان لو بوا راه كيتغير مع المكان. cela veut dire que le poids varie en fonction du lieu. Ça fait l'altitude et l'altitude. L'intensité de la pesanteur qu'on note G dépend aussi du lieu. Donc l'intensité dépend du lieu. كتلاحظوا هنا بان في ميركور عندنا 3.6، في لا تير 9.81، في مارس 3.7، جوبيتر 23.1 et la lune 1.6 نيوتن par kilogramme. دونك هنا غنشوفوا واحد ليكزارسيس باش نحاولوا نفهموا هادشي ونضبطوا هاد المفاهيم مزيان. On suspend une bille à un appareil. Comment s'appelle cet appareil de mesure؟ يعني شنو عاطين تما؟ عاطينك واحد لو دينامومتر وشادين واحد لابيل، ولاحظنا بان داك لو دينامومتر كيافيشي ليا 0.6 نيوتن صافي. قال لك comment s'appelle cet appareil؟ غنقول ليه سي لو دينامومتر. لو دينامومتر de donner le symbole d'une unité de poids. Donc le poids كنرمز ليه P vecteur، وإلا قال لي l'intensité كنرمز ليها B. Donc هذه c'est l'intensité de poids، l'intensité ديال لو poids. Quel est le poids de la bille؟ دابا قال لي شنو هو لو poids ديال لا بي. دابا كنلاحظ بان تما افيشي ليا 0.6 نيوتن ياك، وهاديك لاباري اون اكيليبر، يعني لو بوا ديال لا بي شحال كيساوي 0.6 نيوتن. قال لك اون ديدوير لا فالور دو لا ماس دو لا بي. دابا قال لي حسب لي ام. دونك غندير العلاقه ديالي بي كتساوي شنو؟ كتساوي ام فوا جي. يعني من هنا شنو غنخرج بان ام شنو غتساوي ليا؟ هي بي على جي صافي. هذا هو لو رابور. بي شحال كتساوي 0.6 والجي معروفه كتساوي 10 صافي. وغنحسب وغنلقى لا ماس ديالي ديك الساعه باش بالكيلوغرام، ما ننساش الوحده ديالي. دونك غنشوفوا ليكزارسيس 2. دونك في ليكزارسيس 2 شنو عطيني؟ بوندون لي طرافو براتيك نبيله تراس واحد لاكورب. يعني نبيله ترست واحد لاكورب تما، هذيك لاكورب شنو؟ لا ماس اون فونكسيون دو بوا صافي. ديتيرميني غرافيكمون لو بوا اوبجي دو ماس دو 350 غرام. قالك تما قالك حسب ليا، قالك عطيني شحال كيساوي لو بوا الا كان شنو لوبجي كيساوي 350 غرام. يعني 350 غرام خصني نحولها اول حاجه للكيلوغرام. دونك 350 غرام هي 0.35،
تقريبا غتجيني هنا، تقريبا غتجيني هنا، وغنبقى طالع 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 حتى كنشوف هاد الميزور اللي عندي هنا، وكنشوف عاوتاني هنايا كندير الاسقاط ديالي العمودي، هادشي راه مرسمتوش انا مزيان، وغنشوف هادي شحال كتساوي، غنلقاها كتساوي تقريبا واحد 3.5 نيوطن. صافي، وغنجي غنقول ليه بان بي كتساوي 3 نيوطن. شتوني كيفاش مثلتها. دابا العكس، retrouver graphiquement la masse d'un objet du poids est égal à 4.5 نيوتن. دونك شنو غندير العكس، يعني فاش كيساوي 4.5 نيوتن، دونك تقريبا هنايا، دونك غندير لا بروجيكسيون ديالي، غنطيح هنايا وغنهبط نهبط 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 نهبط، وغنلقى 0. دونك لا كيسيون 2 0.45 كيلوغرام. صافي. Donner la relation qui lie P au G, donc P كتساوي M fois G. Calculer la valeur de l'intensité de pesanteur. دابا شنو قال لي؟ قال لك حسب لي la valeur de l'intensité de pesanteur. Donc باش نحسب la valeur ديال l'intensité de pesanteur غندير P كتساوي M fois G. صافي، وغناخد تما عندي شي ماس، بحال دابا غناخد ديال 0.45 نيت، 45 غنضربها في 10 شحال غنلقى 4.5 نيوتن، وهي اللي عطيني تما. صافي. De quoi dépend l'intensité de pesanteur de G؟ قلنا elle dépend de l'altitude. Donc l'altitude et le lieu. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الكور هذا مزيان، ما فهمت شي حاجه صيفط لنا دي كيسيون. سي بون.